معكم خيرة جليل. بعيد عن الألقاب، بعيد عن التسميات، يعني اليوم يجمعنا هذا الوسط الثقافي والعلمي والصرح بكوني أنا يعني من خريجة هذه الجامعة. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم جينا باش نفعلوا دوك الاتفاقيات ديال les partenariats اللي تيكونوا تنخدموا عليهم في المجال الثقافي والفني. هو غادي يكون توقيع اخر اصداراتي بما فيها الكتاب باللغة الانجليزية ال Art Paradigm Theory and Practice، وغادي يكون فيه توقيع ديال الرواية بلا ابواب ولا نوافذ، وتوقيع الكتاب التاريخي اللي هو اول كتاب تاريخي تيتكتب على زاوية سيدي علي ابراهيم البوزيدي بين الحقيقة والتاريخ المنسي، لان تنعرفوا معركة سيدي علي ابراهيم انها هي اللي كانت حجره عثراء امام الاستعمار الفرنسي. اذا حنا بغينا نخرجوا كاع داكشي اللي كنا تنهضروا فيه نظريا بغينا ننزلوه تطبيقا على ارض الواقع. لهذا اليوم حضروا معنا مجموعة من الشركاء بما فيهم مختبر السرديات، القطب ديال الدكتوراه، مركز اغاثه للدكتور جبران، كذلك الطلبة الباحثين في الماستر وفي الدكتوراه. اذا من هنا بغينا نعطيو واحد النفس جديد للبحث العلمي، واحد النفس جديد للوسط الجامعي، واحد الثقة للطالب انه المستحيل ليس مغربيا ولن يكون ملاليا. شكرا.